مين؟ أيوة هو تاني. أنا أصلا أنا يعني ما هو بس لو وعني السهل يبعني ولو ضيعني أعمله إيه؟ هنعيده من تاني ده بإيده والتاني تجرح ورمان وهو لما نداني أقوله إيه؟ مين ده اللي عينه ومهني مينه ولا حد يدرنا راح يلعينه يغلط وصالحه ويتعب ده سامحه من
وانا بنسى الاحساس